مصعب فينك؟ الناس كيتسناو فيك دغيا خوتي. اللي ما اشتركش على القناه يشترك على القناه وضغطوا على زر الجرس هو اللي هنا، وزر الاشتراك هو اللي هنا. لا زر الاشتراك هو اللي هنا وزر الجرس هو اللي هنا. مصعب اجي الناس كيتسناوك تعطلتي عليهم دغيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية جميع المتتبعين ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن، وتحية الاخوان ديالنا ان شاء الله اللي كيدعمونا على القناة ان شاء الله. اخوان ديالنا اليوم غادي نتكلم لكم على واحد الموضوع اللي مهم، اللي بزاف ديال الناس وبزاف المولوعين كيبغيو يخرجوا من واحد المرحلة لمرحلة اخرى. شنو هي هذه المرحلة لمرحلة اخرى؟ هي من المواد، يعني من الكيماويات والمواد يعني الغير طبيعية، المواد الطبيعية، لان بزاف ديال الناس يعني كيلقاو مشكل في الاوقات ديال الانتاج، البيض خاوي، المشكل امراض الكبده، بزاف ديال الحوايج. اخوان ديالنا جبت لكم واحد الحل اللي واعر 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 بزاف وبالتجربه الاخوان ديالنا، وكنتمنى هداو قبل الاخوان ما ندخلوا الموضوع. اللي باقي ما مشتركش، الا ما مشتركش على القناه اشترك على القناه دابا وضغط على زر الجرس. الاخوان ديالنا خصنا ندعموا يعني المحتويات اللي فيها الفوائد اللي كيستافد منها الانسان، ندعموا الحاجه اللي غنستافد منها. يعني غنتفرج في واحد الفيديو ولا في واحد المحتوى غادي نخرج انني فاهم شي حاجه، عارف شي حاجه، واخا ما يكونش الدومين ديالك، واخا تكون ما عندك حتى شي علاقه بهذا الدومين هذا، غتخرج بعدا بتستافد واحد الحاجه، ماشي تفاهه، ماشي الهضره، ماشي النميمه بلا بلا الى اخره. اخوان ديالنا ندخلوا على بركه الله، بقاو معنا وتبعوا معنا حتى الاخر، لان هذه المعلومات هذه ما خصنا نخليو حتى شي قطعه منا، لان باش نعرفوا كيفاش طريقه الاستعمال ديالها بطريقه صحيحه، باش تعطينا النتيجه اللي حنا باغيين نوصلوا ليها وفوق النتيجه اللي كنا كنتخيلوا. وبقاو معنا الاخوان، دعم لقناه ان شاء الله. تحيه لكم، بقاو معنا. انا الاخوان تحيه كبيره لكم الاخوان ديالنا. كيف ما وعدتكم اليوم غادي نتكلموا على واحد جوج حوايج فقط. وكنتمنى انكم يعني يكون عندكم شويه الصبر. اللي دابا جالس معنا جيب واحد الدكه ديال اتاي ولا عصير ولا هادي وجلس وتصنت مزيان شنو غادي تسمع شي حاجه اللي انا متاكد بانك ما كنتيش عارفها، واخا تقدر تكون كنتي سامع عليها ولكن ما عرفتش من غادي تبدا من غادي توخر. اخوان ديالنا كنعرفوا حنا كاينين جوج حوايج اللي هما يعني خطيرين، والمولوع يعني بعض المرات كيتسد له الراس، يعني كتسد عليه الدنيا، كتسد عليه كيقول شنو هادشي هذا اللي واقع لي في الفراغ. اول حاجه كنعرفوا الناس اللي يعني كتستعمل برودوي شيميك، كاينه كتستعمل برودويات باش نهيجوا الطاير، باش نصفيو الكبده، بزاف ديال الحوايج. كنعرفوا حنا بان يعني الطير واحد الكتله اللي هي صغيره، عضليه صغيره، يعني ما غاديش يستحمل ديك المواد هذيك، ويقدر يعطيك واحد الاعراض جانبيه اللي انت اللي ضايع وتعديتي حتى على ديك الطير. اول حاجه الاخوان ديالنا غادي نتكلموا على جوج الحوايج كيف ما قلت لكم. غادي نقول لكم كيفاش غادي تريطيو الكبده، ساهله بزاف وحداكم، وكلشي عنده في الدار. هاد الماده هادي ما كاينش اللي شي مغربي ما عندوش هاد الماده هادي في الدار. وخوتي يبقى الراي ديالكم ان شاء الله. خليو الكومونتيرات ديالكم، انستغرام معاكم الاخوان، انستغرام اللي بغى شي حاجه يجي عندي الانستغرام نشوفوا شنو كاين من الاحسن. خوتي هاد الماده هادي عند كلشي عنده كلشي عنده في الدار، وما تقوليش ما عنديش، وموجوده وماشي صعيب باش تحصل عليها. كيوقعوا لنا مشاكل، الكبده كتكون هي من اكبر المشاكل، لان الكبده هي كتعطي المواد في الاوعيه الدمويه وبزاف ديال الحوايج. ما ندخلوش في هادشي هذا، احنا غادي نهضروا على الماده. اشنا هي هاد الماده هذه اخوان ديالنا؟ انا كنتكلم معكم ردوا البال، راه غادي يبقى يعطيني في العصير. خوتي شنو هي هاد الماده هذه؟ ماده الخرقوم. خوتي ماده الخرقوم معروفه في اي بلاصه، يمكن لك تحصل عليها من اي بلاصه، نجيبوها من اي بلاصه. الاخوان ديالنا الخرقوم شنو هو؟ تقول لي شنو اجب الخرقوم؟ الفراخ، ولا اجب الخرقوم الكبده.
انا نعطيكم معلومات الاخوان، يعني كنتمنى يعني تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، ومن بعد الاخوان عاودوا بحثوا وغادي تعرفوا شنو كنقول لكم. الخرقوم الاخوان اللي عنده مشكل في الكبده عطيته الادويه. كاين ناس كتعطي الادويه وكدير تريتمون ديال الكبده، عندها تريتمون ديال الكبده ديال 3 ايام ديال 4 ايام ديال 5 ايام على حسب الحجم ديال الطير وعلى حسب يعني الوقت وعلى حسب العمر ديال الطير، واش بيبي واش كبير واش هادي والى اخره. اخوان ديالنا الخرقوم يمكن لينا نعطيوه العام كامل ويمكن لينا نعطيوه في الشهور كاملين. الطريقه ديال الاستعمال هنعطيكم طريقه الاستعمال وعلى حسب الطيور، لان كتختلف طريقه الاستعمال على حسب الطير من حجم طير اخر لطير اخر ولا مببغاء الببغاء اخر. لنا غادي نعطيكم واحد القاعده اللي اي واحد غادي يمكن يستعملها يعني ويعرف كيفاش غادي يطبق هذه القاعده. هذه هي سهله ماشي صعيبه، ما نحاولش نصعب عليكم، ما نسهلوا عليكم، كنطول عليكم شويه ولكن خصني نشرح لكم، لاني ملي كنخرج من المحتوى كاين شي حوايج الانسان كيسولني عليهم، يعني كاين كل واحد الذكاء ديالو، كل واحد العقليه، يعني ماشي كنقولوا حنا يعني ما كتفهمش ولا دي، ولكن كل واحد انا بدي كاين شي حوايج كيكونوا ساهلين وكيجيبوا لي صعابين. اخوان ديالنا الخرقوم طريقه استعمال اول حاجه الحصول عليه. كيفاش غادي نستعملوه؟ واش نستعملوه يعني عرق ولا غادي نستعملوه يعني غبره، بودر غبره بحال هكذا هذا هو الخرقوم. ها هو الاخوان، هذا هو الخرقوم. هذا الخرقوم الطبيعي عندكم، تمشيو تشريو الخرقوم اللي كيتباع في الساشيات، داك الزعفران بحال اللي كنقولوا كيعمل 50 فرانك جوج ولا ما عرفتش شحال كيعمل هذاك. لا عندكم هذاك راه برودوي خطير كاع تاع لينا حنايا. اخوان ديالنا خوتي، هذا الخرقوم هذا الطريقه ديال الاستعمال هنستعملوه بودر غبره بحال هكذا، لان بودر غبره غادي يجيك ساهل. اوقات الاستعمال شنو هي؟ في الاسبوع نستعملوه مثلا نقدروا نستعملوه 3 المرات في الاسبوع، اما 3 المرات في الاسبوع مفرقه، ولا نستعملوه 3 ايام متابعه من بعد عادي. يمكن لك، راه ماشي ضروري تستعملوه 3 ايام في الاسبوع، يمكن لك تستعملوه مثلا 3 ايام في الشهر. والمهم ان هذه الماده هذه كتدخل للطير وكتدير واحد المفعول ديالها، لانها ما غاداش تضر الطير، ولكن غنعطيكم الجرام باش ما تضروش الطيور ديالكم، لان الحاجه الا تزادت على الحد ديالها كتنقلب الضد ديالها. كل حاجه عندها العبار ديالها، غتبغيو تعرفوا العبار ديالها، لان ما خصناش نزيدوا فوق هذا العبار هذا. زدنا على هذا العبار هذا غادي ناثروا على الطير غادي يولي يعني يتاثر عليه، غادي يترخى لك واحد شويه وهادي. ولكن هي ما كتقتلش الطيور، عيب تكونوا بالكم هاني ان شاء الله. انا كنعطيها للطيور دائما، كنعطيها لهم دائما بعمر 3 ايام 4 ايام في السيمانه، ولكن نسبه محدده. اشنا هي هذه النسبه؟ ونعطيكم الاحجام. بالنسبه للناس اللي كتربي الكانار، المقنين، البيروش، لي زانسيبارابل، الزيبرا، بادا، الجولد، يعني الجراماج اشنا هو الجراماج الاخوان؟ غادي نديرو جرام في اطرو ديال الماء، جرام في اطرو. انا ما بغيتش نشد ندير لكم الجرام والقرعه فيها اطرو، لان هذا الشيء ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. اطرو ديال الماء الاخوان، جرام في اطرو ديال الماء. هذا الماء هذا اما يكون مثلا غليتيه وباقي دافي، لان خصك تستعملوه يكون الماء باقي دافي، يعني درجه الحراره تكون ما بين 70 حتى 50. ما نبقاوش نديروا المواد الطبيعيه نديروا 100 درجه ونخليوه يغلي، راه شي حاجه ما درتيها، راه كبيتي الماء في الرمله، لان المواد الطبيعيه كتحرق كتموت، ما كيبقاش عندها النفع ديالها كيولي ضعيف، كيولي عندها نفع 10%. راك من الاحسن هناخذوا الماء دافئ. تبتوا معايا الاخوان وسمعوا علاش قلت لكم ما خصكم تفلتوا والو، باش تعرفوا شنو هي الطريقه الصحيحه اللي غادي نديروا. يعني غادي نديروا تريطمون للكبده، غنصفيو الكبده يولي الطير ما يبقاش تجيك ديك النقطه السوداء اللي كتجي الفراخ ما يبقاش يموتوا لك. شحال من واحد كيموتوا ليه الطيور، ولا مثلا كيشدوا يبيعهم لواحد اخر وماتوا ليه، ضربوا عنده 3 ايام 4 ايام 5 ايام. ملي كتجي كتلقى انا بيدي وقعت لي، خديت فراخ بلي ضربوا عندي مثلا واحد 5 ايام ولا 6 ايام سيمانه كاع ماتوا. بلي جيت لقيت السبب ما ان عنده ميكروب، ما عنده والو. بلي جيت فتحت الطير درت له عمليه تشريح، لقيت ان عنده الكبده عنده مريضه. هنا ما كاينش الدوايات راه كيأثروا ماشي على الوالدين، يقدروا يأثروا حتى على الولاد، يأثروا على الولاد، والولاد ما كيقدروش يستحملوا داك المرض وداك الكبده لانها صعيبه. نكمل لكم الاخوان.
الريتمو اللي غادي نديرو حنايا بالنسبه للطيور الصغار بحال اللي قلت لكم الكانال المقني والى اخره، الطيور بحجم صغير غادي نديرو غرام في اطرو ديال الماء، يكون اما معدني واخا يكون الماء ديال يعني ديال الروبيني ولا بزوز. غادي نشوبرو مثلا، غادي نديرو الماء، غادي نسخنوه وغي تيتغلي غادي نغليوه على حسب المنطقه وشحال عندها نسبه الكالكير، ما ندخلوش في التفاصيل ماشي ديالنا. غادي الا عندك المدينه اللي انت فيها وفيها الكالكير بزاف، يعني خصك تغلي الماء وتخليه حتى يبدا يبرد شويه، يوصل داك 60 درجه. المهم 60 درجه ولا هذا دير يدك ما يحرقكش. غادي دير غرام فيه، غرام ديال الخرقوم في ديك اطرو ديال الماء. بلا نديرو غرام غنخليه واحد نص ساعه حتى لساعه ونحركو مزيان داك القرعه ونعطيو الفراخ ديالنا يشربوا. الفراخ ديالنا غادي يشربوا، غادي تقول لي غادي تسولني وتقول لي شحال غادي يبقى هذا الماء هذا راه ماشي برودوي شيميك، هذه ماده طبيعيه. ماده طبيعيه عندها مده الصلاحيه طويله، يمكن يبقى حتى 3 ايام وما يوقع ليه والو. هاد الاطرود الماء اللي غادي ندير على حسب الفراخ اللي عندي، لان غادي من الاحسن دير واحد الكميه اللي غادي تحتاجها في 3 ايام 3 ايام ولا سيمانه، غادي ديرها وتحطو في الثلاجه. بلي غادي تحتاج منه هتهزو تعطيه الفراخ. طبيعه الحال ما تعطيهمش الماء بارد، خليه حتى يدفى شويه وتعطيه ليهم وبالشفاء ان شاء الله. هذه بالنسبه للطيور الصغار. انا قلت لكم الا عندكم شي صبر وباغي تستافد تبع معايا الفيديو، واخا طويل شويه تبع معايا ضروري، ولكن غادي تنفعك. اخوان ديالنا غادي ندوزو للفراخ الكبار. نفس القضيه اللي قلت على الطيور الصغار، نفس القضيه غادي تكون على الطيور الكبار. عيش شنو العبار غادي يكون مختلف. الخرقوم ما غاديش نديرو 2 غرام بالنسبه للبيروكيات من الحجم الكبير، ابتداء من الالكسندر وحنا طالعين 2 غرام. عقلوا معايا 2 غرام في اطرونس ديال الماء، 2 غرام في اطرونس ديال الماء. درجه الماء تكون حوالي 60 درجه. نديرو داك 2 غرام ونخليوه مده ساعه حتى ساعه ونص، يقدر حتى يبقى حتى الغدا وهادي. يعني بلي غادي تبغي تستعملوا داك الساعه خليه 1 ساعه باش يطلق داك الماده مزيان، وغادي تلاحظ الاختلاف كبير ان شاء الله. ودعيو معنا عيب التوفيق ان شاء الله، ما تخلصونا ما والو. الاخوان ديالنا النسبه للاحجام الكبيره يعني نديرو 2 غرام في اطرونس ديال الماء. الاحجام المتوسطه بحال بيروش اكوليي، بحال مثلا غادي نهضروا على بيروش اكوليي، بهاد الاحجام هذه يمكن لك المولينا، البيروش رويال، اليويو السينيغالي مثلا بحال هكذا. هادو غادي نديرو 1.5 غرام في اطرونس، 1.5 غرام في اطرونس. اخوان ديالنا كنعاودوا الهضره باش الاخوان ديالنا ما تفلتش عفوا المعلومه. الاخوان ديالنا يعني كنتمنى هاد اللحظه هذه تكونوا استفدتوا. غادي ندوزو الثانيه ان شاء الله، يعني باش ما نطولش عليكم غادي نديرها حتى الجزء الثاني، لان الفيديو دابا تقريبا غادي يوصل فيه تقريبا 12 دقيقه. باش ما نطولش عليكم غادي نعطيكم ان شاء الله مورا هاد الحلقه هذه غادي نعطيكم تخصيب كيفاش الطير ديالك، انه اللي كان كيدير 3 البيضات ولا 2 البيضات ولا كيدير 5 غادي يولي يدير 5 و6 البيضات. كيفاش الطير ديالك اللي كان كيفقس بيضه ما بين 5 و6 البيضات كان كيفقس 2 بيضات وبيضه ولا هيولي يفقس 5 البيضات. كيفاش الطير ديالك اللي كان كيعطي البيض خاوي غادي يولي يعطي البيض عامر. كيفاش ان الطير ديالك اللي كان ما كيهيش معنته وما كيتسوقش ليها غادي يولي يهيش ويعطي الانتاج ديالو. كيفاش ان النتوه اللي انها ما كتجيهاش يعني داك الحاله ديال الاباضه ويعني باش تولاد وهذه ودير العش ديالها غادي تولي تجيها. هادشي هذا كامل في الحلقه الثانيه الاخوان. ما الا زيد نكمل فيديو اخرى غادي توصل تقريبا نص ساعه. الحلقه يعني اللي مور هذه بالضبط غادي تكون يعني الحلقه على الماده الثانيه اللي هي مختصه بالخصوبه ومختصه كذلك بزاف ديال الحوايج اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. اخوان ديالنا بقاو معنا دائما على القناه ان شاء الله، وبقاو معنا دائما على القرص باش ما تبان شي حاجه تجيكم ان شاء الله وتعرفوا عليها ان شاء الله. الاخوان ديالنا كان معكم اخوكم مصعب كينغ تي في. كيف ما قلنا لكم راه بدلنا الاسم ديال القناه حيت بغيت نعمل بزاف ديال المحتويات، يكونوا تحديات بزاف ديال الحوايج غادي يكونوا، ما بقاش محصور عيب في الفراخ. وكذلك قبل ما نخرج انا عارف راسي كنغيب بزاف، اليوتيوب كيبغي ان الاستمراريه في الفيديوهات باش تقدم لك لاشي، ولكن الاخوان لو عرفتوا ان حوايج اخرى اللي عندي، مشاكل اخرى اللي عندي، اشغال اخرى اللي عندي
راه غادي هذا الفيديو هذا تقول لي باس كيفاش قدرتي تعمل هذا الفيديو هذا. اخوان ديالنا تحيه كان معكم اخوكم مصعب، وشكرا لجميع المتتبعين ديالنا واللي كيدعمونا ان شاء الله على القناه، وان شاء الله ديما الجديد كيف ما كنوعدكم، ديما الجديد. ضغطوا على زر الجرس وضغطوا على زر الاشتراك، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وشكرا.